السلام عليكم، مرحبا بكم، وان شاء الله لا فيديو هذه تلقاكم كامل بخير عليكم. وقبل ما نجوزوا للوصفه ديالنا صلوا كامل على حبيبنا المصطفى وشفيعنا محمد عليه الصلاه والسلام. وصفتنا نهار اليوم هي خبز الدار، اي خبز الكوشه بالسميد بطريقه سهله بسيطه بلا دلك بلا تعب، تحت الشعار اللي عودتكم به دايما اللي هو خلطي وطيبي بلا ما تتعذبي. ما كاش وصفه انجح واسهل من وصفه تاع نهار اليوم. برك اختيتو نصحك تبعي الفيديو مرحله بمرحله، وباذن الله تعالى ما كيش حتندمي عليها. يجي قطني خفيف ريشه، والدليل راه في الصوره. وبطبيعة الحال وإلا عجبتكم الفيديو فضلا وليس أمرا دعمونا بلايك واشتراك، وبسم الله على بركة الله. في المقادير ديالنا اللي هي في الغيسيبيون ديالي عندي 2 كيسان ما دافي، 2 كيسان حليب دافي، نضيف مغرفة ونص خميرة فورية، مغرفة كبيرة ونص، مغرفة ونص تاع الخل، وفنيجيل تاع ما زهر، فنجان تاع قهوة ولا تاع اتاي. ما زهر يكون نوعية شابة فيه ريحة قوية شوية، فوالا اللي راح يعطي بنة والنسمة للخبز الدار ديالنا. 2 حبيبات بيض، راني راح نفصل البياض عن الصفر، راني راح ندير البياض في العجينة، اما الصفر نخليه كي نكونوا رايحين ندهنوا الخبز الدار. والبيض يكون حسب درجة حرارة الغرفة. نص كاس سكر. هنا بالنسبة للسكر حبيت نقول لكم يولي اختياري، اللي تحب الخبز الدار عفوا يجي حلو دير كاس غير ربع، اما اللي تحب دير كيما انا يعني يجي اونطخ الحلاوه والملوحيه دير غير نص كاس. كاين اللي يحب يشرب به الحليب، وكاين اللي يحب ياكلوا مع شربه ولا اون سوب. وبالفوي راني راح نخلط كامل لي زانغريديون حتى يذوب السكر والخميره. وفي هذه المرحله راني راح نزيد السميد اللي هي سميد نوعيه رطبه يعني لافين. هنا خدمت بالمتوسط وهكاك جا خبز وعليه الكلام. وقد ما تكون نوعيه السميد رطبه قد ما يكون خبز الدار عليه يعني خبز الدار وعليه الكلام. الكاس الاول والكاس يكون ممسوح، نخلط كل كاس نخلطه، الكاس الثاني ونخلطه، ونضيفوا الكاس الثالث يعني 3 كيسان سميد. بلا دلك بلا تعب، ويدي معاك وقت قصير، ما يتعبك ما يتجهدك. هكذا بالفوي برك. ودوك نجيب لو بغا ميكسور، لو بغا ميكسور ولا البلندر ولا اي روبو تخلطي به حوالي 5 دقائق قد ما تخلطي الخليط هذا، يعني حتى يتفتحوا الحبيبات قد ما تكون الوصفة ناجحة 100%. انا هنايا ميكسيت كامل هذا الخليط حوالي 5 دقائق حتى رطاب ولا كيما ليكيد. يعني هاد العملية تاع لو بغا ميكسور اللي عوضت علينا الدليك والتعب. فوالا حتى يولي القوام رطب والحبة تاع السميد كامل يتفتحوا ويذوبوا. ودوك في هذه المرحلة راني رايحة نغطي الخليط تاعي حوالي نص ساعة في مكان يكون دافي.
حتى 45 دقيقة. هذا الشيء يولي حسب المطبخ وحسب الغرفة اللي كنتي تخدمي فيها. المهم هنايا دالي نص ساعة بسك حطيته في مكان دافي حتى يتضاعف الحجم تاع الخليط. فوالا، وهاوليك الخليط الشكل تاعو ولا على شكل فقاعات. وكما لاحظتوا يعني خمرنا العجينة في الضرب الأول مسوسة وبلا زيت. شوفوا خليط جاري ورطب كريمي. هذا هو الهدف ديالنا من لو بغا ميكسور. عندي كاس معمر تاع الزيت راح نضيفه للخليط. في هذه المرحلة راني راح نضيف حوالي مغرفة ماشي معمرة، يعني مغرفة ممسوحة كبيرة تاع الملح، ونعاود نخلط كامل هذا الزيت والملح مع هذا الخليط وندي غازي العجينة ديالي. هاد المرحلة راني راح نضيف الفارينة اللي هو نفس الكيلة نفس الكاس اللي كيلت به السميد، هو نفسه اللي نكيل به الفارينة. الكاس الاول الكاس يكون ممسوح، كل كاس نخلطه هكا باش ما يتكونوش عندنا هادوك الحبيبات. قلت لكم كل ما نضيفو كاس نخلطو بيان. والكمية تاع الفارينة هي 3 كيسان حتى 3 كيسان وزوج مغارف، يعني نفس كمية السميد هي نفس كمية الفارينة. الكاس الثاني نروح غير بالعقل، لايم العجينة ديالي، نضيف الفارينة بدفعات حتى نتحصلوا على عجينة طرية وتتلاصق. هنا ما تتقيدوش بكمية الفارينة اللي زدتها، بيسك كاين فارينة تتشرب وكاين فارينة ما تتشربش. المهم دوك نوريكم القوام اللي لازم نلحقوا ليه. نحاول نخبط هكايا. فوالا، شوفوا القوام كيفاش لازم يكون. هنايا لاحظت باللي مخصوصة حوالي 2 مغارف، برك زدت 2 مغارف تاع فارينة، مامبا 2 مغارف، يعني يظهر لي باللي مغرفة كبيرة فقط وباكي تاع لا ليفور بما يعادل 10 غرام. ونلايم العجينة ديالي. تبعي برك المراحل، وإلا تبعتي الفيديو للآخر راني متأكدة باللي راح تنجحي فيه 100%، وتدعي لي عليه دعوة الخير كما سبق أنكم درتوا ثقة كامل في وصفاتي وجربتهم وخليتولي التعاليق، يعني ما شاء الله اللي فرحوني. ربي يفرحكم إن شاء الله، يفرحكم باللي عزيز على قلبكم ويعطيكم صحتكم إن شاء الله يا ربي. ننصحك زيدي تجربي هاد الوصفة. شوفوا القوام يكون يتلاصق، قد ما تكون العجينة طرية قد ما نتحصلوا على خبز الدار خفيف ريشة وقطني. هنا نغطي العجينة تاعي بالبابي فيلم، فوالا، ونخلي العجينة تتضاعف حتى تلحق لهذا الغلاف حوالي 45 دقيقة حتى السويعة. وهاي لك ليكم العجينة بعد ما طلعت ما شاء الله تبارك الله الرحمن، عجينة قطنية سحرية قد ما نشكركم فيها قليل في حقها. نديغازيها، نحبط لها كامل الخمور، ويلا هنجيب لو بلا ديالي اللي كنت دهنته بشويه تاع زيت هكا باش ما يلصقش الخبز، وبشويه تاع زيت بين يديا نفتح كامل الخبيزه ديالي. هاد السنيوه كبيره 40 على 30، وانتم ولا درتوا سنيوات صغار اقسموا العجينه حسب السنيوه اللي عندكم.
انا درت هاد السنيوه تاع 40 على 30 وزدت واحده اخرى 25 على 30، يعني زوج خبيزات. هاي لكم السنيوه الصغيره. انا ما حبيتش ندير بزاف السنيوات هكا باش العجينه ما يخرج لهاش الخمور. ودوكا مباشره بعد ما بسطت العجينه جبت هادوك الزوج صفار تاع البيض، زدت لهم شويه قهوه وقطيرات تاع الزيت. هاد الزيت اللي راح يعطي طبقه طريه من الفوق وما تتشققش، اما القهوه اللي راح تعطي لون شباب وباهي. حتى الزيت يزيد يعاون في البهاء تاع الخبز. نيطالي كامل هاد الصفار تاع البيض فوق الخبز كامل بارتو. فوالا نخلي كميه للخبيزه دوزيام. والتزيين يولي اختياري، تقدروا انكم ترشوا على شكل عشوائي كما انكم تقدروا ديروا هذا التزيين ولا عجبكم. كامل هكذا ابي بري برك. التزيين غير مهم، والاهم هو نجاح الوصفه. هاي ليك دوك نغطي الخبز الدار يخمر حتى يتضاعف الحجم ديالو. عفوا بعد ما خمر الخبز الدار شوفوا ما شاء الله زاد تضاعف الحجم ديالو بالدوبل. دوكا كنت مشعله الفوغ ديالي على درجه 180 درجه مسخن مسبقا من التحت. كي طاب من التحت احمر شعت له من الفوق حتى خذا اللون الذهبي الفاتح. وهاوليك الخبز الدار ديالنا واجد معانا، شهيتكم في الجنه ونعيمها جخ فيه هشيش. واش نقول لكم، قد ما نشكر لكم فيه قليل في حقه. ننصحكم برك جربوا في اقرب وقت ممكن، وباذن الله راح تدعي لي عليه دعوه الخير. شوفي شحال خفيف وهشيش قطني ما شاء الله، وخاصه مع شوب قهوه حليب ولا مع شريبه هذا ما يليق. حنقسم معاكم من داخل باش تشوفوا نسبة النجاح ديالو. يليق حتى الأيام تاع رمضان. ربي بلغنا بالصحة والهنا إن شاء الله. لما لا، احتفظي بها هاد الوصفة، حطيها في عينيك وادعي لي برك عليها دعوة الخير. شوفي يا لالا، عولي برك عزمي وتحزمي ويلا ما كاش حاجة واعرة. دايما مع الوصفات السهلة المبسطة. وهذه هي وصفتنا نهار اليوم، إن شاء الله تكون نالت رضاكم واستحسانكم يا رب العالمين. وقبل ما تخرجي اختيتو واش تستاهل منك الوصفة تاع نهار اليوم؟ فضلا وليس أمرا، تستاهل منكم الدعم باللايك والاشتراك والكومنتير في شباب يا شابات العسولات نحولات ديالي. ربي يخليكم ليا يا أعز مشتركات على قلبي. ودوكا ما بقى لي غير نقولكم تهلاو في روحتكم والسلام عليكم.